سلام البنات، اليوم حبيت نشارك معاكم خياطة حجاب. زبونتي اختارت هذا القماش و qualité ما شاء الله. المهم واش نحتاجو؟ كبة من نفس les couleurs نتاع القماش، المقص اكيد، وهنا نجيبو المتر نتاعنا والقياسات زبونتي، les épingles، شريط الفازلين باش يساعدني ياسر. المهم وهنا اللوغو نتاعي اكيد وبصمتي. هنا حضرت قهوة ويلا بسم الله نبدأ. هنا فصلت، واللي حاب طريقة تفصيل يخلي لي في ال commentaire. شوفوا البنات الرقبة والتفصيل الصدر، اليدين والأسفل. هنا بطنت الخلف وهاني نريقل فيه بالمكوات، والمكوات مهمة يا البنات، مهمة جدا، تعطيني واحدة ال finition ولا أروع. شوفوا هنا بديت نوجد في الماشينة نتاعي ونبدأ نخيط، وأهم حاجة تكون الخيط نفس اللون القماش من الأسفل ومن الأعلى باش تجيني خدمة نظيفة. بسم الله. السورجي البنات، السورجي مهم جدا في الخطوات الكل، مهم جدا جدا يعني، فاللي عندها السورجي تدير السورجي وتجي حاجة نظيفة وخدمة تهبل. شوفوا البنات، شوفوا. وهنا بعد ما كملت الحجاب نتاعي والبصمة نتاعي واللوجو اكيد. شوفوا البنات، هيا نروح نشوفوه مع بعضنا على المانكا، واعطوني رايكم البنات في التعليقات وما تبخلوش عليا. شوفوا البنات طريقة اليدين ولا اروع. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليوصلكم كل جديد، وخلولي في ال commentaire est-ce que عجبكم الحجاب، واذا عجبكم راح نحط لكم تفصيل ممل على فصالة الحجاب، هذا style و style واحد اخر. سلام البنات، هلاو.